السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غنشوفوا الصفحتين 99 و 100 من كتاب لوازيس ديمو المستوى الثالث ابتدائي. شنو عندنا اليوم؟ عندنا ايفالواسيون ديال بروميير سيمستر، الدورة الأولى كاملة عندنا التقويم ديالها هنايا، يعني امتحان خاص بداك الشيء الدروس اللي شفنا في الدورة الأولى. أول سؤال غادي يطرح علينا هو على النص. لي لو تكست، قال لك قرا النص اي ريبون او كيستيون، وعاش تجاوب على الاسئله ديال الفهم، كيستيون دو كومبريونسيون. تبعوا معايا نقراو النص جميع ونشرحوه. بور اون كلاس بروبر، باش يكون عندنا بور، باش نحصلوا على واحد القسم نظيف، القسم نقي، باش يكون عندنا قسم نقي. بور اون كلاس بروبر. aujourd'hui اليوم tous mes camarades et moi جميع زملائي وأنا allons، بحال كنقول nous allons nettoyer، غادي ننظفوا et décorer ونزينوا، décor يعني نزوقوا ونزينوا notre classe القسم ديالنا. فريد et جليلة، فريد وجليلة شنو غيديروا؟ essuie les tables، essuie les tables يعني كيمسحوا الطابلات. علاش كنسميو داك اللي كيكون في الطوموبيل كنسميوه سوي كلاس، اسوي كلاس يعني ماسح الزجاج، اسوي كلاس. هنا عندنا دابا يمسحوا الطابله، اسوي لي طابله يمسحوا الطوابل، مثلا شي شيفون مفزك شويه وكيمسحوا على حساب الغبره وداكشي. ديكول لي زيتيكيت، ديكول كولي هي يلصقوا، ديكول يعني يحيدوا الملصقات لي زيتيكيت. مثلا كاين شي واحد كيكون ملصق في الطاوله ديالو دوك ميكيات، ولا ملصق تصاور، ولا ملصق هادي، كيقدامو كيتقطعو كيخيابو، كنحيدوهم باش نقادو ننظفو. اذا ديكولي كتسمع كولي يعني تلصق، ديكولي يعني تحيد شي حاجه لاصقه، كتكون مثلا شي حاجه لاصقه، مثلا شي ايتيكات لاصقه في الثلاجه ولا هذيك كتحيدها، ديكولي كتسمى ديكولي، كتحيدها، كتكون لاصقه وكتحيدها. لي زيتيكات الملصقات. مون امي ايدير اي موا، صديقي يدر وانا، اذا جليله وفريد كيمسحوا الطوابل وكيحيدوا لي زيتيكات. يدر وانا يعني هذا اللي كيحكي لينا لو ناراتور. نو راماسون دي بابيي، كنجمعوا الكواغط، لي بابيي الاوراق، اي نو لي ميتون، دوك الاوراق اللي كيكونوا في القسم كيكونوا تحت الطاوله ولا مرميين في الارض ولا هذه، كيكونوا مرميين، خصك تجمعهم. اي نو لي ميتون دون لا بوبيل، وكنديروهم في سله ديال القمامه في لا بوبيل. واضح؟ هذا هو الدور ديالنا. اذا كنجمعوا الوراق ونديروهم في سله المهملات. كاديديا هي بنيه، فو اكروشي دي زيماج، باغا تلصق، فو اكروشي، اذا من العكس ديال ديكولي، دابا هي باغا تلصق دي زيماج او مور، باغا تلصق صور في الحائط. elle monte هي تصعد، elle monte sur une chaise، كتصعد في واحد الكرسي، طلعت فوق واحد الكرسي. La maîtresse lui dit، المعلمة قالت ليها attention كاديديا، ردي بالك كاديديا، attention حضي راسك، c'est dangereux ce que tu fais، إنه خطير داكشي اللي كديري، ce que tu fais est dangereux، خطير، لو دونجي هو الخطر، dangereux خطير، إذا هادشي اللي كدير راه خطير. علاش؟ لأنها طالعة فوق الكرسي، خافتها تطيح، قالت لها tu vas tomber، غادا تطيحي، et te faire mal، وغادا تقصحي، انا تحتي على يدك ولا على راسك ولا غادا تقصحي. laisse moi t'aider، خليني نساعدك. اذا اما تشد بها الكرسي، اما تعاونها، اما تطلع في بلاصتها. اذا laisse moi t'aider، قالت لها خليني نعاونك، يعني تسنايني تنجي نعاونك. à la fin de la journée، في نهايه اليوم، في الاخر ديال في العشيه مثلا، la maîtresse المعلمه nous donne des bonbons، عطاتنا الحلوى، et du chocolat، عطاتنا الشوكولاته. نعاودو نقراو النص. Pour une classe propre. Aujourd'hui, tous mes camarades et moi allons nettoyer et décorer notre classe. Farid et Jalila essuient les tables et décollent les étiquettes. Mon ami Ider et moi, nous ramassons des papiers et nous les mettons dans la poubelle. Kadidia veut accrocher des images au mur. Elle monte sur une chaise. La maîtresse lui dit « Attention Kadidia, c'est dangereux ce que tu fais. Tu vas tomber et te faire mal. Laisse-moi t'aider. » À la fin de la journée,
la maîtresse nous donne des bonbons et du chocolat. دابا نشوفوا الاسئله ديال الفهم شنو عندنا في الاسئله ديال الفهم. هنا قال لك réponds par oui ou non. جاوب بنعم او لا، يعني واش صح ولا خطا. les enfants sont en classe. oui راهم في القسم. قال لك الاطفال واش راهم في القسم؟ نعم راهم في القسم. ثم السؤال الموالي فريد جليله غاماس لي بابيي. شنو كيدير فريد وجليله؟ لا، فريد وجليله كيمسحوا الطوابل، اذا اسوي لي طابل، اذا خطا نو. فريد وجليله كيمسحوا الطوابل ماشي كيجمعوا الورق. هنا لا ميتريس مونت سور اون شيز. واش المعلمه اللي طلعت فوق الكرسي؟ لا، هذيك كاديديا اللي طلعت فوق الكرسي، اذا الجمله خاطئه، ماشي المعلمه اللي طلعت في الكرسي. اذا عندنا وي نو نو. ندوزو للسؤال الموالي. السؤال هو السؤال الثاني. قال لك باغ لي مو كي نو سون با دون لو تيكست. قال لك شطب لنا على الكلمات اللي ما موجوداش في النص. هنا فريد كمال إجليلة اسوي لي طابل. فريد كمال إجليلة. منين جاتنا هاد كمال؟ إذا كمال ما كايناش. اسوي لي طابل افيك دي سيرفييت. باش قال لنا اسوي لي طابل؟ اسوي لي طابل ما قالولناش في النص باش كيمسحوا الطابله، واش بخراقي ولا بسربيتات ولا. اذا هادي ما مذكورنش، اذا هادو اللي ما مذكورنش في النص يزيدنهم. ندوزو للسؤال الثالث. السؤال الثالث شنو فيه؟ قالك تروف دون لو تيكست. لقى لينا في النص ان مو كلمه كونتونون اللي تحتوي على لو سون و. ها هي، هذا الصوت و هو اللي بين معقوفتين، وها هو كي كيتكتب و اكري لو وكتبو. اذا شنو الكلمه اللي فيها و؟ راها مذكوره باينه وكاينه وحده معاوده بزاف د المرات. هي ها هي موا هنا، ثم موا هي هنا، ثم موا كاينه مره اخرى ثالثه، كاينه ثلاثه ديال المرات فيهم موا. اذا نشوفوا موا ها هي وحده، ها هي واحد جوج ثلاثه ديال موا. اذا شنو الكلمه اللي فيها كتعطينا الصوت ديال موا؟ هي موا. الصوت ديال وا هي موا. واضح؟ ثم ندوزو السؤال رقم 4 نشوف شنو مطلوب منا. قال لك شيرش دون لو تيكست دي مو افيك ات اس و ال. ات اللي فيها ات، شي حاجه فيها ات قلبوا عليها في النص، شي حاجه فيها ات. ات نلاحظوا مزيان كاينه ات، ها هي اتيكيت. اتيكيت اذا نكتبوها ات حال في اتيكيت. اي تي كيت. ثم شنو الكلمة الأخرى اللي طالبة منا هذا الصوت؟ اس. اس نقلبوا على في كاينة اس في النص، شوفوا معايا مزيان، نقلبوا على اس. ماشي كلاس، لا اس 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 اس. لا ميتريس ها هي لا ميتريس. لا ميتريس. إذا اس نكتبو ميتريس. ميتريس. ثم آخر صوت عندنا هو هاد ال. ال ال قلبوا معايا على شي كلمة فيها ال. ال ها هي لا بوبيل. لا بوبيل. إذا نكتبوها لا بوبيل. بوبيل. دابا ندوزو الصفحة 100. نكملو الصفحة 100. الصفحة 100 نكملو ليفالواسيون. قال كومبليت لي فراز افيك لي مو دو لا ليست. نكملو هاد الجمل يعني في هاد البلايص الفارغين، في هاد البلايص اللي فيهم النقاط نكملوهم نعوضوهم بهاد الكلمات اللي في هاد لا ليست. بوكو بزاف، سور فوق، جو دوا يعني يجب علي خاصني. واضح؟ إذا كومبليت لي فراز افيك لي مو دو لا ليست. لي ليفر سون الكتب راهم شنو غنقولو؟ لا طابل فوق الطاولة. شنو غنقولو؟ سور لا طابل. الكتب راهم فوق الطاولة سور لا طابل. ثم عندنا faire attention. شنو تسبقها؟ beaucoup لا beaucoup faire attention لا je dois faire attention. إذا je dois.
جو دوا فير اتونسيون، خاصني ناخذ الحذر ديالي ولا خاصني ندير الاحتياط ديالي. هنا جيم كنبغي الشوكولات بزاف، اذا كنبغي الشوكولات كنبغي بزاف الشوكولات. جيم بوكو، جيم بوكو لو شوكولا، كنبغي الشوكولات بزاف. واضح؟ ثم شنو عندنا في السؤال الموالي؟ سؤال 6 قال كومبليت لو تكست افيك لي مو دو لا ليست، يعني نفس الشيء عندنا بلاصه النقاط هذا المكان الفارغ غنكملوه بهذه الكلمات اللي مقترحين علينا في هذه اللائحه. اذا كومبليت لو تكست افيك لي مو دو لا ليست. لي مو دو لا ليست شنو عندنا في الكلمه الاولى؟ كاسك، كاسك يعني الخوذه ديك اللي كيدير مول البيسكليته ومول الموطور. جو دوا يجب علي، خاصني. و اوجوردي اليوم، اذا il fait beau يعني الجو زوين، اليوم الجو زوين. aujourd'hui il fait beau، aujourd'hui يعني اليوم راه الجو زوين. aujourd'hui il fait beau. واضح؟ ثم شنو عندنا موراه؟ je prends mon vélo et je mets mon، شديت البيسكليت ديالي ودرت لبست الكاسك ديالي، mon casque، mon casque. then mon casque. ثم شنو عندي موراها؟ pour aller me promener، باش نمشي نتسارى. هنا faire attention avant de traverser. je dois يجب علي، je dois faire attention. je dois faire attention avant de traverser قبل أن أقطع الطريق. دابا ندوزو البرودكسيون ديكري يعني الإنشاء. شنو عندنا هنايا؟ قالك راكونت، احكي سكو فون لي زونفون، داكشي اللي كيديروا الأطفال. هما كيلعبوا الغميضة، كيلعبوا كاش في الغابة. دون سيت ايماج، في هاد الصورة ايتيليز سي مو، استعمل هاد الكلمات. لي زونفون أطفال، لا فوري الغابة، أوجوردي اليوم، سون راهم، دون وسط، كاش لعبة الغميضة، جو كيلعبوا، إل سون راهم، كونطون سعداء، تخي بزاف. إذا شنو غنقولو في هاد الجملة؟ مثلا شنو غنقولو؟ أوجوردي، غنبداو بأوجوردي اليوم، أوجوردي، أوجوردي اليوم، aujourd'hui les enfants، فين هي les enfants؟ هيا aujourd'hui بعدا نحيدوه ندوزو les enfants، les enfants الأطفال، les enfants sont راهم sont هم dans la forêt، dans la forêt راهم وسط الغابة، dans la forêt. la forêt. إذا ما نعاودوش ديك لي زونفون، غنقولو ils هم يلعبون، ils jouent، ils jouent كاش à cache-cache، ils jouent à cache-cache. واضح؟ ils jouent à cache-cache، يلعبوا كاش-كاش. ils jouent à cache-cache، كيلعبوا لعبة الغميضة، كاش كاش. شنو غنقولو تاني؟ ils sont très contents، نكملوها، ils sont très contents، هم سعداء جدا. احنا استعملنا جميع الكلمات. ils sont، نديرو ماجيسكول لأن نقطة بدينا الجملة جديدة. ils sont très، هم سعداء جدا، très contents. ونديرو النقطة ديالنا. وحنا كملنا هاد البرودكسيون، كملنا الامتحان كامل. هذه الصفحة 100 درنا هي الصفحة 99. إلى اللقاء.